سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جاب لك رب العائلة هذيك زوج ربيطات تاع السلق، ما عرفتيش واش ديري بيها. اروحي حبيبتي ديري خبزه تاع السلق تعجب رب العائلة والاطفال وانتيا. واش نحتاجو؟ شوفوا البنات، هذه la pâte دامار، تجي سوفلي، تجي خبزه تاع السلق، تجي كلش. كاس تاع الحليب، نص كاس تاع الزيت، مغرفه تاع الخميره، مغرفه تاع السكر، كيس la levure chimique، بياض بيضة وكاس تاع الفارينه. خلطي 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 حنونتي، وغطيها بالسيلوفان وحطيها فوق الشوفاج، ما تحطيهاش directement، ديري récipient واحدة اخرى وخليهم يخمروا. عاودي يوليك الشويطره la pâte ديالك. في المقله حطيك شوية تاع الزيت، شوية حبيبه تاع البصل. انا هنا deux tranches تاع سكالوب، يا الفحله، deux tranches تاع سكالوب وجات بنتها دامار. فلفل الكحل، فلفل عكري، وشوية تاع الملح، مغرفه تاع طوماطيش concentrée، وهذوك الزوج الربيطات تاع السلق اللي جابهم لك ال bouquet de fleurs، ديريه لتانيك وخليها طيب بغردها. عاودي ولي la pâte ديالك اللي مازال ما ولاتش la pâte، ديغازيها وبداي ضيفي في الفارينه بشوية. البنات بالاكو تيبسوها، بالاكو خلوها طرية. شوفوا القوام ديالها، ضيفي لها مغرفه تاع الزبدة، دخليها مليح هذيك الزبدة. قسمي la pâte ديالك على زوج parce que جزء يجي من تحت وجزء من الفوق. غطيها بالسيلوفان، رجعيها على بلاصتها. في الاخير الحشو ديالك يكون طاب، ضيفي له زوج مغارف كبار تاع جبن طري، من الافضل يكون نوعية مليحة باش يعطي البنه، باش يعطيك بنه. لهنا خليها تبرد الحشو ديالك. عاودي ولي la pâte ديالك ما حطيتيها في الشوفاج تكون خمرت. لهنا نبداو نفتحوه la pâte ديالنا على شكل دائري، نحطو هذاك الحشو البنين المعسل المفرمج، الله الله. زيدي سكرفجي فوقو quantité لاباس بيها تاع اسمو جبن مبشور، كون نوعية تانيك مليحة parce que النوعية راهي تلعب دور كبير في البنه. لهنا غطي كلش، الله الله. زيدي حطي la pâte ديالك من الفوقه وبداي تفري فيها، الله الله، باش تجي خبيزه شابه وبنينه وكلش. لهنا بعد ما نكملوا التفيره ديالنا ندفروها وتضغطوا البنات باش ما تنفتح لكمش هذيك la pâte داخل ال four ديالك parce que فيها الخميره. ندهن لها كامل الوجه ديالها بصفار البيض باش يجي doré. اذا ما تحبيش الذوق تاع البيض ضيفي لها شوية تاع الخل ولا نسكافيه ولا قهوة كما حبيتي. لهنا انا علاش ندير هكا؟ ندير نماري غير بالموس حاجة خفيفة باش تسهل عليا كي طيب، نجوز غير من الفوقه. نديروا لها الجلجلان، السانوج، واش حبيتو، شبحوها من الفوقه. وهذه هي خبيزه ديالنا كيف كانت، كيما يقولوها تندا كيف صارت. شفتوها البنات؟ شفتوها شحال شابه يا البنات؟ والله اللي ما جربهاش راهو في ندم. ندهنوا لها الوجه ديالها بزيت الزيتون باش تولي تبرق، الله الله. دوك نشوفوها الداخل. شكرت روحي بزاف، لا لا وعييت وانا نهضر. البنات ديروا لنا j'aime، بارطاجيو la vidéo بين حبابكم وصحابكم. اذا عجبكم المحتوى ديروا لنا abonner. شوفوا البنات، انا لهنا كنت صايمه، درتها مع شريبه، الله الله. شوفوا، بسم الله ما شاء الله، جي هايلة. اللي ما جربهاش على بالي بلي حيندم. ولا هنا هذه هي الشريبه ديالي. بالصحة والهنا، سلام.